السلام عليكم على كل من يشوف الفيديو ويرد السلام. شلونكم متابعيني؟ شخباركم؟ هذا شكل هالفليجة ناعمة وهالشي عندها شاشة مالتها، وعلى الشاشة هنا عندي كيلوان طحين نستخدم ل4 علب زبد أبو 500. هنا استخدم للكيلوان طحين، استخدم لهم جلاس شكر حسب الحلاوة اللي انتم تحبوها، تحبون تقللون كيفكم بعد. هنا عندي ظرفين بيكنج باودر لين ما استخدم انا الخمرة. بنات شاركونا برايكم، اسم قناتي عاجبكم، صورة قناتي عجبتكم، أبدل مثلا صورة قناتي. هنا راح نضيف الهيل والبيكنج باودر والفانيليا، نخبطهن ويا الطحين، وبعدين راح نضيف الزبيب. بنات مو تنسونا من اللايك والاشتراك بالقناة حتى تصعد قناتنا، حتى نوصل ل100,000 ونحقق الحلم. أتمنى الفيديو يعجبكم وينال إعجابكم. طبعا هي قناتي لا للطبخ ولا للتعليم، أحب أشارك يومي وياكم، أحب أشارك طبخاتي، أتمنى تعجبكم وتنال إعجابكم. بنات حطولنا لايك للفيديو، حطولنا اشتراك حتى يتحقق الحلم، يتحقق الحلم ونوصل ل100,000. وهنا بعد ما ضفنا الزبد على الطحين راح نبلش نعجن بيه بهذا الشكل. نجالس الطحين ويا الزبد نفركه حيلها. طبعا أنا أول مرة أسوي قناة على اليوتيوب، وشبت فاطمة الراوي وحيل عجبتني الفكرة إني يكون عندي متابعين، إنه أصور وأنشر يوم وياكم. نرجع نحكي على الكيجة مالتنا. هنا بعد ما ضفنا الزبد على الطحين راح نبلش نعجن بيه بهذا الشكل، نفركه حيل بدينا حتى ينجالس الطحين والزبد بهاي الطريقة. وهنا بعد ما كمل، وهنا بعد ما جالسنا الطحين ويا الزبد هذا الشكل صار. يعطيك كتبونا بالتعليقات شنو تحبون ننزل لكم الفيديوهات الجاية، روتينات، طبخات، شنو تحبون تكتبونا بالتعليقات. هنا راح نضيف كوب من الشكر، كوب من الروبة الزبادي. هنا بعد ما ضفت كوب من الشكر، كوب من الروبة، راح أبلش أخبط بيها حتى يموع الشكر ويا الروبة. طبعا هاي الطريقة أنا معتمدة عليها، دائما أسويها، وهنا سويتها وياكم حتى ينزل الفيديو قبل عيد الأضحى. هنا راح نرش شوية ملح يتجانس عندنا الطعام. أنا دائما أسوي هاي الطريقة للفليجة، تصير هشة وناعمة. ضيف لها حليب، ضيف لها روبة. وهنا راح نبلش نعجن بالعجينة. طبعا بنات ما نعجنها عجن حيل مثل الفطاير، بس تنجانس المواد سوا. وهنا راح نبلش نعجن بيها، وهذا الشكل النهائي للعجينة. طبعا بنات أنا هواي عندي فيديوهات منتجتها وتعبانة عليها ومصورتها، أحب أن أنشرها لكم، بس دعمونا باللايك والاشتراك حتى يكون عندنا حافز أنشر بعد وبعد. وبهذا الشكل الكليجة بعد ما كملت العجينة عندنا. طبعا انتم بنات شنو تحبون تحشونها، تمور، حلقوم؟ طبعا احنا النوعين نحب، راح نحشيهن اثنيناتهن، فما نحب. وهنا راح أبلش أشكل بالعجينة. أتمنى الفيديو يعجبكم وينال إعجابكم. مشاهدة ممتعة للفيديو، كمل الفيديو للنهاية. وهنا نقول لكم باي باي، راح ننتظر لايكاتكم والاشتراكات وتعليقاتكم الحلوة.